عسلامة ومرحبا بكم les étudiants كل نتاع الاستاد في البروغرام بلاتو ان ديزاين. دونك البلاتو دي ديزاين هو برنامج في البروغراماسيون اللي خاصتها استاد برود باش تقوم بالكوفرتور ميدياتيك نتاع ليفينمون هذا الكل اليوم كيف اسمه ان ديزاين. اليوم معنا دو زانفيتي اللي هما مسيو سالم وهون مسيو محمد مالك، هما زاد زوز دو ريسبونسابل على التشالنج، دونك دو كوتش هما باش يحكيو لنا على ان ديزاين بصفه عامه وعلى التشالنج بصفه خاصه. دونك مرحبا بك. عسلامة مسيو. مرحبا بك. دونك باش نسال على الكيسيون الاولى اللي يسالوها لي ستوديون تاع الكل، ريد وان ديزاين. اسكو ريد هو ان ديزاين؟ En fait, ريد ماهوش ان ديزاين. ريد ايفينمون وحده تصير كل عامين، والان ديزاين ايفينمون جديده كولابوراسيون مع فونداسيون ديال. اليوم ليفينمون اللي ان ديزاين معناتها حتى علاقه بالريد، معناها ماهيش الريد، معناها نجم نجي نلقى ليفينمون ليفل 2 ان ديزاين مع الريد، نجم يكونوا فردين كيما نجم حاجه تسمى حاجه تديبون من البلانينغ نتاع الاستاد فيها ولا لا. باهي عاملين الريد كيف ساتي ايفينمون في تشالنج، اما هنا ماهوش اسمه ان ديزاين عاملين كيما قلت لك بيرمون ديجيتال. كيما قلت لك زاد بارتنيريا نتاعنا بارتنيرمون افيك الفونداسيون فيات باش تبقى كل عام تصير سيسيون. هذه السيسيون الاولى ممكن عام الجاي يصير الريد تكون معها. باهي برشا. دونك عندنا ريد اللي هو عملناه صار فيه تشالنج كما قلنا، صار فيه ديجيتال زاد، الديزاين كله ديجيتال واضح. دونك كي نحكيو على الديجيتال في ايكول تاع ديزاين، الايكول تاع ديزاين شنو تنجم تخدم في الديجيتال؟ اسكو السيكسيون الكل معناتها ولا السبيسياليتي الكل ينجموا يخدموا في الديجيتال؟ Donc, je rejoins ta vision concernant le digital, comment vraiment il est devenu omniprésent. La preuve, je n'ai pas assisté au vrai éternel, donc la preuve qu'ils ont abordé le digital, ce n'est mon jour. Donc ça veut dire que réellement on est interdépendant de cette nouvelle culture. Donc aujourd'hui, c'est une preuve concrète que notre école elle est en train d'installer une nouvelle écriture, une nouvelle grammaire, centrée autour du digital. Autrement dit, notre école, principalement, notre étudiants sont au sein de leur espace. Bien sûr, il y a toute l'équipe pédagogique, administrative, et principalement la vie de l'étudiant au sein d'un espace. Le digital, c'est notre deuxième espace. Donc on est dans une lecture multimodale. Le problème à résoudre par rapport à cet événement et la préoccupation principale de cet événement, c'est principalement quelles sont les idées interactives. On est dans un langage d'interactivité. Ce qui m'intéresse dans le digital, ce n'est pas la nouvelle technologie. Personnellement, en tout cas, moi, ma vision dans le digital, elle est purement dans une valeur, si je peux me permettre, stratégique. La preuve, on est entouré pendant cet événement de plusieurs corps de métier. Les spécialistes de la stratégie, de l'obligation du résultat, on a des marketeurs. On a des startups qui vont intervenir, qui ont fait leurs preuves dans le digital. En même temps, on a, nous, corps enseignants, on ne cesse de se réenchanter, de pratiquer cette nouvelle culture, donc cette nouvelle expérience. Et pour résumer, ce sera notre but principal. C'est quels sont les meilleurs scénarios interactifs pour améliorer l'expérience de l'étudiant chez l'ESTED. Très très bien. Et donc l'expérience de l'étudiant chez l'ESTED, donc les participants de challenge كلهم ولاد l'ESTED. من السبيسياليتي الكل. من السبيسياليتي الكل الكل تقريبا. اكزاكتومون هذه حاجه باينه برشا. بريمير دوزيام تروازيام حتى الماستر. دونك كيفاش كانت الاكسبيريونس اليوم اول نهار في التشالنج؟ هي الاكسبيريونس باهيه على الاخر. الولاد فرحانين، احنا بدنا عم نجاوب عليهم، قاعده تخرج ديزيدي مزيانه على الاخر في ريحتهم. في الاول بون مش فاهمين التيم هكا شنو كي تقول له دي سوليسيون ديجيتال يمشي اوتوماتيكمون مخه ابليكاسيون سيت. احنا حاولنا نقول لهم راهو ما تحسوش بروحكم في
في البروجي كيفاش باش يخرج خلي روحك ليبر اعطيني ايدي اوريجينال بعد نشوفوا تمشي ابليكاسيون تمشي سيت تمشي ما نعرفش فيزيتورتي مابينغ اللي هو يعني اعطيني بركه تخرج ايدي مزيانه فوندر زادت تبيع وتنجم البيئات تاخذها وتطورها وتنفع الستيل ان فيت السوليسيون ديجيتال اللي باش يلقاوها الاستوديون تاعنا هي باش تنفع الستيت باش ترجع للستيت باش تصفى البروفيت الاداره ليتيديون اللي جاي جديد للستيت خاطر الستيت اسم كبير فهمت هي ليكول الاولى كما قلت لي قبيله في الكوليس ليكول الاولى تاع الديزاين في تونس دونك ماشي في الديريكسيون هذه كيفاش نحطوا سوليسيون ديجيتال يستنفعوا منها العباد اللي موجودين اللي يعيشوا في الستيت والعباد اللي باش يجونا من برا. باهي برشا دونك عندنا البيات لازم كما قلت تاخذ البروجي هذايا وتكمل البيات اون فيت بيان سور هي مش باش تكملوا للستيت مش باش تكملوا للستيت. باهي برشا دونك البروجي اللي تخدم فيه البيات باهي نقولوا احنا البروجي هذايا كيف باش يخدم للستيت ولا دونك بعديك باش يخرج ديزاينر باش يخدم للناس الكل صحيح ولا لا؟ كيفاش الديزاينر كي باش يخرج مش يخدم كاين للستيت بيان سور هي حاجه طبيعيه تري بيان دونك عندنا في التكنولوجيا الجديده والديجيتال دونك عندنا كونكورونس كبيره برشا مع لي ديفلوبور واضح على بالي دونك لي تشالنج هذوما موجودين برشا فما كيما البيات كيما اورانج كيما برشا يعملوا لي تشالنج هذوما دونك نلقاو دي ديفلوبور نلقاو جماعه تاع مالتي ميديا نلقاو زاد ديزاينر اللي داخلين اللي يشاركوا في لي تشالنج هذوما اسكو التركيز السؤال زاد مهم دونك اسكو التركيز في التقييم تاع البروجي هذا اسكو باش تركزوا كديزاينر على ليدي الكونسيبسيون سورتو غرافيك ولا باش نحكيو على كاين فما تكنولوجي جديده في تاع الديفلوبمون ولا حاجه تاع سيكوريتي حاجه تاع بايمون C'est clair. Donc, oui, dans un premier temps, réellement, la symbolique principale, pour essayer de répondre à ta question, le but de cet événement, c'est que réellement, c'est rassembler, c'est un travail d'implication, principalement, je dirais, d'implication de tout corps de métier. La première symbolique à retenir, c'est que chaque spécialité, que ce soit développeur, architecte, scénographe, concepteur audiovisuel, designer graphique. Donc, on est devant une tempête de nouveaux métiers. Donc, on est obligé de se rassembler, de peser les pour et le contre, de s'impliquer dans un projet autour d'une vision principale qui est, et je le redis, qui est la nouvelle, on va dire, la nouvelle interaction. On est dans un stade de participation, de passage à l'action, je dis. Réellement, aujourd'hui, consommer l'information, elle est devenue principalement réellement numérique. نحكي على في لي بارتيسيبون الموجودين دونك اسكو المطالبين باش يخدموا اكثر جرافيكمون ولا اكثر في التكنولوجيا عندها كيف فما كيما قلت بايمون سيكوريتي انا ديزاينر ما عنديش فكره كبيره. Merci. Oui, tu viens de mieux voilà exactement. Et ben pour répondre de manière précise, ils sont au contraire, ils ne sont pas par ordre de mérite, c'est la valeur conceptuelle, c'est la valeur créative, c'est la valeur stratégique, c'est la valeur scénaristique qui nous intéresse dans un premier temps. C'est la posture expérientielle qui inspire du terme expérience, l'expérience de l'étudiant au sein de son espace et aussi étroitement lié par rapport à cet espace virtuel qui est le numérique. C'est notre rôle principal. Tout le reste suit. Et c'est pour ça qu'on est bien entouré, que ce soit par l'équipe pédagogique, par les invités et par les conférenciers. Donc notre préoccupation principale, c'est comment trouver les fils conducteurs pour créer un univers qui est notre école. Peut-être qu'on donc je parle de là, on va réenchanter, peut-être on va spontanément innover grâce à ce partage, grâce à cette nouvelle connectivité. باهي برشا دونك البروجي هذوما فهمنا اللي هما مهمين برشا للستوديون يعني لي تشالنج هذوما كاين حاجه مهمه برشا دونك تخلي ليستوديون محطوط في دي كونديسيون بوتيتر ما يلقاهاش في الكلاس
دونك اوسي فما الكوتشينغ اللي هو ما عندوش علاقه بالانكادرمون في البروجي. دونك نحب نعرف بين الكوتشينغ والانكادرمون نتاع ليتيديون في البروجي. جوست اما ديتاي لازم نحكي لك عليه مش باش نحكي لك على الكوتشينغ قبل نحكي لك على الكونديسيون دو ترافاي في شالنج. هو التشالنج غير الامبورطونس نتاعو للإيتيديون انه يحطوا في الفاز اللي قبل ما يخرج للسوق. اش معناه؟ خاطر نهار يخرج يتقرب فيس تو فيس مع كليون مزروب جينيرالمون مزروب بوقت يقول له 48 اور تخرج لي البرودوي تاعك. هذه حاجه، وحاجه اخرى معناها يلزمو ريدوفابل باش يخرج البرودوي تاعو في اقل وقت. الحاجه الثانيه باش يدخل يخدم مع عباد ينجم ما يكونش يعرفها، وهو اللي كان تاعنا في لي نيفو تاع لي ستوديون اللي موجودين نجم ما نعرفوش ولا نعرفوا جوست قابلتو دو باساج في بيفيت ولا في حاجه. حتى في كونديسيون نجمو فرق مخ، ماناش فرق تفكير، ماناش فرق توندونس، وماناش فرق زاد سبيسياليتي. كيفاش نخدموا ديزاين جلوبال باش نخرجوا حاجه كونكريت في وقت قصير وتتباع كما قلت لك. هي خاطر المهم تاعنا ان لازم تتباع فونكسيونيل esthétiquement et fonctionnel. Très bien. Donc, normalement, on m'a dit les questions. Merci beaucoup. Mais أنا حاب نسأل question الأخرى في ذا يعني تاع التشالنج اللي خدمنا فيه. أنا وليت في الديجيتال بس كيف الديزاين قلت لي عم جاي بوركوا با يكون فما ريت ديزاين ونتصور ماشي زوز في الديجيتال. اسكو الفورماسيون نتاع الديزاينر في الفاك هذا تخاولوا باش يخدم des projets كيما هكايا ولا لا؟ دونك الفورماسيون تاعنا اونيتمون خلينا نقولوا اسكو قاعدين نتعلموا في حاجات تخلينا نخدموا دي تشالنج كيما هكايا ولا نخرجوا دي ديفلوبور نتاع دي ابليكاسيون ونو بالكيستيون هذايا ماناش نجاوبوا عليها. كيستيون بيج. اكزاكتومون دونك الكيستيون هذايا ماناش نجاوبوا عليها تو، اما ان شاء الله نجاوبوا عليها بالفعل. دونك مرحبا بكم مرة أخرى وإن شاء الله نلتقانا في بلايص أخرين وملتقانا زاد في الحلقة نتاع غدوة. سلام.